سالو مي زيليف، كنتمنى تكونوا بخير. دونك اليوم غادي نكملوا في الانترفيو اللي عندنا. ديجا كنا خدمنا الطريقه ديال الانترفيو، كيفاش خصنا، شنو هما لي كاركتيرستيك ديالو. دونك دابا غادي نشوفوا كيفاش حنا نصايبوا انترفيو ونشوفوا السوجي شنو المطلوب منا. دونك هنا قلنا لي كاركتيرستيك ديالو ان ضروري خص يكون عندنا تيتر، يكونوا الشابو. ولكن دابا نشوفوا بعدا شنو المطلوب في السوجي. قال لك لو كوميتي دو ريداكسيون دو جورنال سكولير te charge كلفاتك de réaliser une interview avec le directeur de votre collège. غتصايبوا انترفيو يعني حوار مع المدير ديال الكوليج ديالكم، مدير المؤسسه. لونتروتيان بورتورا سور، يعني هاد لونتروتيان، هاد لي كيسيون اللي غادي تسولو، يعني غتصايبوا واحد الكيسيونير. علاش غتسولو؟ قالك على لي ريزولطا سكولير، يعني من بين لي كيسيون اللي غطرحوا له خصكم ضروري تذكروا لي ريزولطا سكولير، النتائج المدرسيه. لو بروجي ديتابليسمون، تسولوا على كاين شي مشروع في المؤسسه، ولي ديفيكولتي دو جيستيون اتسيتيرا. يعني عطاونا هنايا خطوات، وعطاونا مثلا شنو هما نوع الاسئله اللي يمشيو، وحنا ماشي ضروري نلتزموا بهادو 100%، نهزوا شي حاجه منهم، زائد داروا لنا دي بوين يعني اتسيتيرا. ممكن حنا داك الساعه نزيدوا من عندنا بزاف ديال لي كيسيون، وماشي نيش ندخل وعمدا نقول له لي ريزولطا سكولير قول لي هذا. لا، الانترفيو كاين فيه يعني واحد المراحل، انا خصني نحترم واحد المراحل. دونك هنا في جوغوتيان شنو عندكم؟ قال لك بور رياليزي اون انترفيو اون دوا، يعني شنو خصنا نحترموا، يجب شنو قال لك شوازير لا بيرسون ا رونكونطري. في الاول خصنا نحط يعني دابا اورال، هذه غير واحد المرحله ديال عم بريباريو شنو خصنا نديرو، على ندوزو ليكري ونخدموا هادشي. préparer des questions claires et précises à lui poser. يعني في هذه المرحله نوجدوا غير اسئله، ما يكونش عندنا اجوبه، نوجدوا غير اسئله اللي غنطرحوهم، ومن بعد ندوزو ليكري وغنبداو نعطيو ايماجيني، يعني نتخيلوا حتى شنو هو لا ريبونس ديال الديريكتور اللي غادي يقول. rencontrer la personne interviewée. هذاك لا بيرسون اللي كنسولو سميتو l'interviewé en lui témoignant du respect, l'écouter attentivement وتسمع ليه et noter ses propos. دونك في هاد لاكتيفيتي اورال غادي نعطيكم نموذج ديال الاسئله اللي ممكن طرحوا للديريكتور ديال الكوليج، الديريكتور ديال الكوليج. ومن بعد عاد ندوزو لاكتيفيتي اكري. اللي جمعت لكم في هاد لا فيديو جوج ديال لي زاكتيفيتي اورال و اكري. نشوفوا دابا نموذج، هادو مجموعه ديال لي كيسيون اللي انا غادي خصني نطرحهم للديريكتور. اول حاجه شوفوا درت لها ايطاب الزرق. شنو هي؟ انا درت ليليف زعما على اساس التلميذ هو اللي كيقول Bonjour monsieur le directeur, nous vous remercions d'avoir accepté cette interview. اول حاجه ما نحقنيش انا نبدا نسولو. اول حاجه خصني نقول له شكرا على انك قبلتي لنا الانفيتاسيون، انك تجي، هذه يعني كتشكروا. ثاني حاجه شنو؟ عاد تبدا تهضر، عاد تقول له عاوتاني ثاني حاجه مازال ما دخلتيش الاسئله، عاد تقول له بوغيي فو بريزونتي. يعني باقي هذا اول حاجه كديروا الشكر. من بعد خصك تقول له قدم لي راسك، ضروري يقدم راسو. من بعد عاد كتبدا تدخل لي كيسيون. Pourriez-vous nous dire comment vous avez trouvé les résultats de l'année dernière؟ يعني ممكن تقول لنا كيفاش لقيتي لي ريزولطا، يعني كيفاش كانت لي ريزولطا ديال السنه الماضيه. دابا هنايا علاش كنسولو على السنه الماضيه ياك. ولي كيسيون خصها لا كيسيون ملي تطرح خصها تكون اوفيرت، سؤال هكا مفتوح باش هو يجاوبك، ماشي يجاوبك وي ولا نو، حتى هو باش يجاوب اللي بغا. ماشي تقولوا على ريزولطا كانت خايبه ولا زوينه يقول لك وي ولا نو. لا كيسيون خصها تكون اوفيرت. ليليف سؤال اخر، combien y a-t-il d'élèves dans cet établissement؟ شحال، يعني هو عطاونا دي بوين على اساس نسولو المدير الاسئله اللي بغينا حنايا، شحال ما بغينا. كومبيان تقولوا شحال كاين من تلميذ في المؤسسه، يعني هادشي غننتظروا الجواب ديالو في الحصه ديال البرودكسيون اكريت. غتسولو عاوتاني تقول له كومبيان دو كلوب دون لو كوليج، يعني شحال هاد النادي الكوليج هذا شحال فيه من نادي. يعني الاسئله كلها خصها تكون عندها علاقه بالكوليج بالخدمه صافي، ماشي شي اسئله شخصيه. اليف بارفي على اساس يكون جاوبو، اقول له بارفي يعني مزيان رائع. quel est le projet d'établissement que vous allez produire cette année؟ شنو هو المشروع ديال القسم اللي غادي، مشروع ديال المؤسسه بلوتو، مشروع المؤسسه اللي غيكون هاد السنه. من بعد كتسولو اخر حاجه ما كتسولش صافي ساليتي، كتقول له جو فو ريميرسي مسيو لو ديريكتور دو فوتر طون، يعني كتشكروا على انه جا عندك الانترفيو صافي. في الاول كتشكروا، في الاخر عاوتاني كتشكروا. دابا ندوزو الحصه ديال البرودكسيون اكريت. هاد لي كيسيون اللي طرحناهم خصنا نلقاو ليهم اجوبه، يعني نتخيلوا لي ريبونس ديالهم.
دونك هنا عندنا ترانسكريبسيون دو الانترفيو. دابا غنصايبو انترفيو كامل. شوفوا السوجي شنو بعدا المطلوب منا. Vous avez mené une interview avec le chef de votre établissement. يعني درتي واحد الانترفيو مع الشيف ديال l'établissement ou son assistant ont les propos ont été recueillis par prise de notes ou par enregistrement sonore. rédige cette interview. على اساس حنا شنو درناه زعما مع المدير اورالمون غير هكا شفوي، ومن بعد دابا قال لك غيديج سيت انترفيو. دابا غنكتبوه يعني كنتي وجدتي داكشي غير اورال، دابا نعطيكم نموذج ديال هكا مكتوب كامل بلي ريبونس. ها هو السؤال الاول اللي درناه، يعني البديه بدينا ماشي سؤال. قلنا بونجور مسيو لو ديريكتور نو فو ريميرسيون دافوار اكسبتي سيت انترفيو، يعني بعدا قلنا له كنشكروك على هاد الانترفيو. ديريكتور شنو قال لنا هنا؟ بونجور شير اليف، يعني كتهضر معاه قال لك بونجور يعني عزيزي التلميذ بونجور. غندوزو دابا لا كيسيون دو ليليف عاوتاني دابا يقول له قدم لي راسك. اول حاجه غتبداو بها هي خصكم ديروا واحد الفورمول ديال الشكر يعني بوليتيس. من بعد كتقول له قدم لي راسك بوغيفو فو بريزونتي، باش كتخلي له لا ليبرتي يقدم باي طريقه بغا. وي بيان سور الوغ جو مابيل، عطيتكم دي بوين زعما على حسب كل واحد يكتب سميت المدير ديال المؤسسه ديالو. جي حتى لاج كتعطيو شحال ما بغيتو 40 45 يعني شحال ما بغيتو. جو سوي دوريجين الاصل ديالي دو لا فيل دو، عطيتكم دي بوين يعني الاصل ديالو. هنا كتعمروا على حسب مدير المعلومات المدير المؤسسه ديالكم. جو سوي ماريي متزوج اي جي 3 زونفون. جو سوي ديريكتور دو سو كوليج دوبوي لاني 2008، يعني هو خدام في هذا الكوليج من 2008. هاد الارقام هادو كيبقاو اختيار، تكتبوا الرقم اللي بغيتو، المعلومات الصحيحه اللي كنتو عارفينهم. ندوزو لوطخ كيسيون. Pourriez-vous nous dire comment vous avez trouvé les résultats de l'année dernière؟ هذا السؤال اللي شفناه قبيله ديال كيفاش كانت النتائج السنه الماضيه. دونك هو غادي يجاوب les résultats étaient parfaits، يعني كانت رائعه. notre collège est parmi les meilleurs au niveau provincial، يعني الكوليج ديالنا هو من بين لي ميور، من احسن لي كوليج، من الاوائل او نيفو بروفانسيال يعني على مستوى الاقليم، يعني اقليمي، يعني داكشي على مستوى اقليم. ندوزو لكم على ديال لي كيسيون. هنا ليليف سولو قال له كومبيان ياتيل ديليف دون سيت ايتابليسمون، شحال كاين من تلميذ في هذه المؤسسه. دونك كيبقى الاختيار عارفين نتوما يعني النسبه شحال تكتبوها، يعني كيبقى هكا جواب يعني تتقدر وصافي. انه يقولوا له ديريكتور بلو دو ويعطيه اكثر من 800 شحال ما كان من الرقم. اليف سول كومبيان دو كلوب دون لو كوليج، شحال كاين من نادي في المؤسسه. دونك نتوما على حسب لا ريبونس، ماشي ضروري زعما ان داكشي يكون صحيح، عادي تقدر المهم تجاوب. دون نوتر كوليج il y a 3 clubs. كلوب دونفيرونمون نادي البيئه، كلوب كولتوريل ارتستيك نادي الثقافه، نادي ثقافي وفني، الثقافه والفن لاغ، اي كلوب سبورتيف ونادي الرياضه. دونك هنا نادي رياضي. نشوفوا لوطخ كيستيون، يعني شنو السؤال الاخر مع لا ريبونس. élève parfait, quel est le projet d'établissement que vous allez produire cette année؟ شنو هو البروجي مشروع المؤسسه اللي غادي يدار هاد السنه هادي؟ دونك هنايا كيبقى يعني ممكن نتوما بصح تدخلوا يعني واحد ديريكتور تمشيو يعني تشاركوا هكا يعني كاملين جروب، انه الديريكتور يديروا معاه انترفيو بصح، توجدوا لي كيسيون من غير هادو وتزيدوا لهم شي حاجات اخرين وتحفظوا هادشي وتوجدوا وديروا بحال شي نشاط في القسم. ديريكتور il y aura un gros projet pour l'établissement، كاين واحد المشروع كبير للمؤسسه. il s'agit de la construction اللي هو بناء يعني يبنيو دي نوفيل سال قاعات جداد. نو فودريون ايغالمون بغينا عاوتاني ايضا اسيوري لو ترونسبور سكولير، يعني اسيورا ترونسبور بور تو لي زيليف كي فيف لوين، زعما ويكون ترونسبور بالنسبه كاع يكون اسيوري يعني مضمون كاع التلاميذ اللي ساكنين بعاد. هادو هما المشاريع اللي خصو زعما اللي غيخدم عليهم هذا العام هذا. élève je vous remercie monsieur le directeur de votre temps. هنا اخر حاجه ضروري خص دير الشكر. كتبدا في الاول كتشكرو حيت جا، ومني كتسالي كتشكرو حيت انه جا بجوج بحال هكا، ان زعما الوقت ديالو اللي عطاه ليك وهادي. دونك ضروري ماشي تبدا نيشان في لي كيسيون. هذه هي لا ستركتور ديالو. لو ديريكتور جو طون بري ا بيانتو الى اللقاء. دونك هنا هذه هي لا ستركتور ديال الديالوج. عاد لا بغيتو تزيدو
عنوان غتكتبوا في الاول قبل الديالوج غتكتبوا زعما اون انترفيو افيك لو ديريكتور دو حتى سميت الكوليج ديالك ولا هادي ديروا شابو تعاودوا نفس الحاجه. وسينون تبداو نيشان ولا تبداو غير هكا بلي كيسيون. دونك هذا هو النموذج اللي شفناه. يبقى لينا غير كيفاش نخدموا دابا الامتحانات. يعني في الحصه الجايه غنحاول نبدا نخدم معكم امتحانات ديال الانترفيو تكست. غنعطيكم تكست كيفاش كيتحط الامتحان في الانترفيو، كيفاش الاسئله كيف ما خدمنا بحال هكا ديال لا اون. حتى دابا نشوفوا ان شاء الله ديال الانترفيو.